اهلا بيكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا خير. جايلكم فيديو جديد، وصفة جديدة. ولو انتوا اول مرة بتشوفوني ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس واختاروا الكل، واكتبوا كومنت حلو زيكم وحطوا لايك. زي ما انتوا شايفين كده انا معايا بطاية. غسلتها كويس جدا، نقعتها بالدقيق وملح وليمون. هجيب بقى ايه، هبشر بصلاية وهبشر طماطماية على المبشرة. هحط بس عليهم فلفل اسود، معلقة من الفلفل الاسود. الفلفل الاسود بتاعي ده عليه ملح، فانا مش هكتر قوي. بصوا انا هعمل لها مساج من بره ومن جوه، علشان زي ما انتوا عارفين ان البط بيبقى زفر شويه. فلو انتوا عملتوا التكه ديت مش هيبقى فيه ولا ريحه زفاره ولا اي حاجه. تبلوه بقى بالبصلايه والطماطمايه كده وشويه الفلفل الاسود، واتفرجوا بقى على النتيجه. واحط من جوه بقى كده ومن بره. وبعد كده بقى اجيب معايا حوالي ربع كيلو من الفريك. هو الفريك نوعين، هتلاقي فيه منه نوع غالي ونوع رخيص. هاتي الغالي علشان الرخيص دوت بيبقى فيه زلط، ومحتاج ان انت تنقيه بقى كتير، وبرضه هتلاقي فيه زلط وهتلاقي حاجات بتقرش تحت ضرسك. هجيب بقى الفريك هنقيه كويس برضه، وهنقعه بمية سخنة واصفيه كويس. وبس اشطفيه كويس الاول كذا مرة، وبعد كده ايه صفيه كويس من المية. انزلي عليه بقى ببصلاية متقطعة في الكبة، عليها معلقة من الفلفل الاسود ومعلقة من الكمون ومعلقة من الكزبرة الناعمة ومكعب من المرقة ومعلقة من السكر وشوية من الملح. يعني مش هنكتر ملح قوي. وهنقلب بقى كل الكلام ده كله مع بعض، وهنحط عليه معلقة سمنة مش كتير بس صغيرة، يعني معلقة سمنة صغيرة عشان انتوا عارفين ان البط بيبقى دسم. فمش هحاول بقى ان انا ايه اخليه دسم بزيادة، لان انا بصراحة ما بحبش الاكل دسم قوي. وهنجيب بقى معلقة من بهارات الفراخ او من السبع بهارات. خلاص، وهندعك بقى كويس كده بايدينا مش بالمعلقة. وهاخد بقى ايه الفريك. هو البطاية خدت معايا ربع كيلو فريك حلو قوي. هحشيها بقى من جوه، وفي فتحة كده في الديل كده، في شعر برضو في البطاية. يعني انا معرفتش اجيبه قوي، بس كده كده احنا بنرميه ما بناكلوش يعني. اجيب بقى حلة فيها مية سخنة بتغلي، نص الحلة مية علشان لما تغلي ما تدلقش منك على البوتاجاز. ونحط بقى ايه 3 4 ورقات من ورق اللورة وحبهان. انا عشان الورق عندي متكسر شويه فحطيت شويه كده، انت حطي ايه 3 4 ورقات كده واربع فصوص من الحبهان، ومعاهم معلقه من السكر. وهو ده بقى شكل البطايه بعد ما استوت. خدتها حطيتها كده تحت الشوايه، ما دهنتهاش اي حاجه. عايزه اقول لكم قعدت ساعتين على البوتاجاز، كان طعمها حلو جدا. جربوها يا رب تعجبكم. ومع السلامه، اشوفكم في فيديو جديد.